تأخرت عليك مو؟ مرحبا. أهلين. إيه طبعا تأخرت. كان في عنا اجتماع خطابي من أجل الوحدة العربية، طلعت على الساعة صارت أكثر من 4. هذا السبب. شلونك؟ تمام. هلا أنا إمتى بدي أصير أحضر مظاهراتك واجتماعاتك؟ أنا مشانك صرت أحب السياسة. ولا يهمك، قريبا جدا جدا. بتعرفي أنا بريدك دائما تكوني جنبي، لأنه كل المناضلين في العالم كان في وراهم نساء جميلات وحبيبات مثلك. وأنا كمان عم بناضل. هداك اليوم أكلت قتلة من أبوي. بالله العظيم؟ إيه. أنت لما رحت دخلت أنا على البيت لقيته عم بطلع علي، هجم علي هديك الهجمة يا أحمد وصار يضربني. قال لي عم تحكي مع أحمد ما هيك؟ وطاخ طيخ طاخ طيخ. عم يستوي عليك مو؟ بسيطة. ومحسن كمان هددني إنه ممكن يقفل علي. لك ليش إيش في؟ إيش صار؟ الشغلة بيني وبين سيد كمال أنا. عمه وعطاه، اشترى له بيت وسيارة. معلوم، اللي بياكل على سفرة السلطان بصير بيضرب بسيفه. انت لازم تلاقي حل. انا ما بقيت اقدر اتحمل اكتر من هيك. طالعين داخلين عم تهجموا علي وبيقتلوني. زينة، انت بتريديني؟ طبعا بريدك يا احمد، بريدك مثل ما بريد الحياة، الهوى، امي وابوي. بس انا لسه ما كونت نفسي. ها ما بهم، بعيش معك عند بيت اهلك، مستعدة اكل خبزة وزيت وزعتر. انا بحبك يا احمد. بدي اتطوع بالجيش. بالجيش؟ مو قلت انه بدك تدرس بالجامعة محامي؟ هي اوامر الحزب. بعدين اتطوعت في الكلية الحربية ولا سجلت بالجامعة، كله نفس الشيء. موافقة. انت طبقتي 20 وبدنا نتجوز بدون موافقتهم. بقى جهزي حالك، بعد 2-3 خلينا نقول 3 جهزي حالك وجيبي كام غرض وانا بجهز كل شيء. بتكوني هون الساعة 11 تمام. بدنا نتجوز انا وياك على سنة الله ورسوله وخليهم يبلطوا البحر. موافقة؟ موافقة زينة؟ موافقة.